وهاي السوالف. وحق الحسين ابو عبد الله دمعتي رخيصة بسرعة تنزل. خوب على الشخص اللي احبه ما اتحمل، ما اتحمل. فدوى لعمرك وتين يا اخي، انت انسان متواضع والله. لا شوف، كل بشر يشوف الانسان بعين منظاره. الحمد لله والشكر. انت مرات تشوف شخص بال social media تقول هذا الانسان متكبر، هذا الانسان شايف روحه. ثق بذات الله، واقسم بذات الله ما عندي تكبر وما عندي غرور. وسألوا علي سجاد سلمان، سألوا علي شكو مشهور، شكو مشهور عاشر تسألوا علي، اصدقائي كلهم المشاهير اسالوهم. ما احب اتكبر، الله شاهد. بس بال social media شو يشوفون؟ مثلا من امثل فيديو، من مثلت فيلم، مثلت سكتش، عبالهم ترافولتا من النوع المتعصب. لا لا، اسهل من عندي ماكو، يعني متواضع او اضحك. هذا الجيم مالتي يشهد علي، الجيم مالتي الغيث group اللي بزيونه يشهد علي، وسألوا كل الشباب اللي موجودين بالجيم، ماكو بشر ما شاقه وياه، حتى ما ياخذ علي نظره بانه ها ترافولتا. حبايب القلب، ترى مشهور من 2018، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 5، صار 8 سنوات. راح دخلنا 8 سنوات مشهور. كافي يا شهرة يا عنا. بيش الكيلو هسه الشهرة؟